هاد الحلوى tellement بسيطة بصح البنة تاعها الواحد، انصحكم تجربوها غير بحبة بيض. نبداو بسم الله مع الوصفة. في وعاء نديرو حبة بيض، ربع كاس سكر، ملعقة صغيرة فانيلا ورشة ملح. نضربوا هاد المكونات جيدا حتى الخليط تاعكم يتقال، يولي كيما هكا يبيض ويتقال ويضاعف الحجم تاعه، تقريبا 7 دقائق، 5 دقائق حتى 10 دقائق. نضيفوا لهم ربع كوب حليب، نضيفه ونخلط. هنا صاي نتوقف على ال batteur، ما نستعملوش. نزيد له ربع كاس زيت، نفرغ ونخلط في نفس الوقت. وال four تاعي كنت شعلته من قبل على 180 درجه، يبقى يكون حامي. هنا زدت 2 ملاعق كبيره، كنت درت كاوكاو محمص ومطحون. ونضيفوا الفرينة اللي نغربلوها هنايا. الكاس تاعكم قسموه على ثلاثة، 2/3 وثلث لا. وزدت له نصف كيس خميره الحلويات اللي هي ملعقة صغيره. ضفت الخليط وفرغ، غربت الفرينة وخلطتهم مليح مليح مليح. بعد ما خلطتهم نجيب moule تاعي، كنت دهنتها بالزبده ولا بالزيت كما تبغوا، ونفرغوا الخليط تاعنا، نضربوه وندخلوه ال four يطيب. ما ياخذ لكمش كامل الوقت، maximum 15 دقيقة ولا اقل على حساب ال four تاعكم. بعد ما طاب لي، طاب غاية، خليته يبرد مليح وهنا نقطعوه بالقطعه كيما هذه. الا ما عندهاش القطعة تقدروا تقطعوه بالكاس كيما تبغوه. هنايا نفتو هذاك البسكوي اللي بقى لي كامل، نفتته بهذه الطريقة اللي نفتوه مليح هنايا. بعد ما فتتناه، هنا كانت بقيت لي شونتيي، كنت دربتها كما قلت لكم مع شونتيي مع ماء. ما تضيفوش كامل، ضيفوا تدريجيا وضربوا. زدت له كاكاو، هنا عندي كاوكاو كنت درته من الداخل وكراميل. بعد ما درت البسكوي كاع، درت لهم شونتيي من فوقا. نديرو البسكوي بهذه الطريقه، نحاولوا نحطوه من فوقا ونضغطوا عليه légèrement من الفوق بشوية بشويه، ورشيت له سكر glacé من الفوقا. ننصحكم تجربوا هذه الحلوى، بزاف بزاف بنينه.